عمي شلال، تريد الصدق؟ كلها صوتك. انا؟ اي بلاكة راحوا دروح وياهم من لبنان، ولو انت وشك مو مال لبنان، وشك يقردسين. خير، هم قالوا لي وقلت لا، شيخ عجاج القفعيد وفيصل وغربوا على لبنان، حتى الي لا قالوا لي محتاج ما محتاج، عافوني وراحوا. اقول لك انت تظل فقر، شي عوفوا له غير غصر وحلال. خايب، ايش تحكي انت؟ كا غير الحلال كله بعته ودزيت فلوسه الهم، بعدين شنو الغصر؟ شنو انا ما شايف غصر؟ لا، على كيفك وياي توليتني، انا غير افكر بيك. اقول لك عمي شلال، حشاك حشاك حشاك، بلاكت ليش ما ترد مريتك؟ خايب، انا مطلقها حتى ردها، هي دقت رجل الا تروح البيت ابوها حسوني بن حيرجه، ولحقتها فيمه وظليت لا مرتي ولا اولادي. زين عمي شلال، حشاك حشاك، شوي تحملني، حشاك حشاك، الصوج منك يومنا. ولك مو صوج، هي راحت لابوها. ها، بلاكت انت هسه ظليت لا حلال ولا غصر ولا اولادك ولا مرتك، حشاك حشاك حشاك، بلاكت ما تنتحر. طاح صبغك إي والله. لا، ما قلت لك انا ترى انا قلبي محروق عليك وروح خال الغيوي. الله يرحمك يا الغيوي. الله يرحمك.